الجمال ديال الصحراء والجبال الشاهقه ديالها والتضاريس ديالها، الجو اللي هو سخون ورطب في نفس الوقت. سبحان الله في خلق الله. مرحبا بكم معنا خوتي هنا دابا على المشارف ديال مدينة الرشيدية. يعني كنصور لكم هاد الهضاب وهاد الجراف اللي تستاهل ان الكاميرا ديالنا، عدسة الكاميرا ديالنا تلتقط لكم هاد الجمال هذا. ولكن هاد الجمال هذا راه تيعرفوه غير الناس اللي مولوعة بالجغرافيا، ماشي الناس اللي متبعة لي سيدي ومالي وتقرقي بالسطالي الامور التقليدية. هادي راه جغرافيا خويا، ما قربتيلهاش ما غتشوفهاش. حنا بصفتنا بدر مول الكاسكيطه تنقربوكم يعني من الصورة، المكان اللي كنكونوا فيه كنحاولوا نتقاسموا معكم الجمال اللي فيه والاسرار اللي فيه. مازال ان شاء الله غنعاودكم على المنطقة يعني والموارد ديالها والرواج ديالها، الاقتصاد ديالها والبساطه ديالها، ويعني الصغيرة والكبيرة فيها. تحياتي لكم، وعاونونا ب abonner، واللي شاف هذا العمل يعاوننا ب abonner و partager معنا، عاوننا ب j'aime باش يطلع في العمل هذا. تحياتي لكم.